نرحب بكم أجمل ترحيب، ونزلتم أهلا فحللتم سهلا على قلوبنا، ولسان حالنا يقول أهلا بهذا المقدم الميمون، بكم تقر جوارحي وعيوني. أهلا حللتم على كل قلب مخلص يهوى الوفاء ويقتدي بالهون. أنتم نجوم في السماء تسامقت، وصفت كمثل اللؤلؤ المكنون. تعقد قبيلة الأقرع الشمالية مؤتمرها الأول وتحت شعار عشائر العراق ضمانا لوحدته. ومن هذا المنطلق، ونظرا للتحديات الراهنة الخطيرة التي تحدق بمستقبل وطننا العزيز، ارتأينا إقامة هذا المشروع الذي يبرز دور القبيلة الوطني أسوة بالقبائل العراقية الأصيلة التي سبقتنا على هذا المنوال. وسبق هذا الجهد جهود مضنية لأبناء القبيلة في بغداد بالتواصل والعمل ليلا ونهارا وبرعاية كريمة من لدن الحاج محمد عبد الأمير الشعلان زعيم القبيلة، وبمتابعة من كافة شيوخ عشائر قبيلة الأقرع. والمؤتمر ليس وليد اللحظة ولا اليوم، ولكنه مشروع قد تأجل كثيرا. كانت مشيئة الله أن يكون في موعده هذا اليوم الذي يعتبر يوما وطنيا بعد خروج العراق من طائلة البند السابع بجهود جبارة من قبل حكومتنا الوطنية المنتخبة. وتعارفت جهود أبناء القبيلة من شيوخ دين وعشائر ورموزها وشخصيات أكاديمية وكل أفراد القبيلة بشيبها وشبابها لإنجاح المؤتمر بتآلفها بكيان واحد في بغداد يمثل أبناؤه كل عشائر القبيلة في محافظة الديوانية وباقي المحافظات، وهو تواجد طبيعي لانحدار الأصول من هنالك. وتفتخر قبيلتنا بتاريخها العشائري والسياسي كسائر قبائل العراق وعشائره، لما تمتاز به من كرم الضيافة وإنصاف المظلوم والشجاعة والنخوة والغيرة والحلم وكل الشمائل الطيبة والصفات والخصال العربية الكريمة، مما جعل لديها حظوة لديكم وتقدير لا يرد لها طلب، وهي بطبيعة الحال في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وإحقاق الحق، مما يقوي دور القبيلة في الحياة المجتمعية. ومن هذا المنطلق وتأسيسا على العلاقات الطيبة المتبادلة، كانت دعوتنا ولا زالت دعوة أخوة ومواطنة لتكون ميثاق شرف للوحدة الوطنية ونبذ الطائفية ومحاربة الإرهاب والفساد، إذ نستلهم الدروس من ثورات أهلنا في محاربة الحكومات الطاغية في العهد العثماني والاحتلال الإنجليزي وديكتاتورية النظام البائد. خير دليل وها نحن باقون وهم مضوا، فسجلنا أروع ملاحم البطولة وإياكم في وصول العراق إلى دولة تعد الآن ديمقراطية بالثورات البنفسجية التي تقوم على أسس مجتمعية كما هي القبائل والعشائر العربية، التي لعبت دورا كبيرا في توعية أبنائها في السير على هذا المنهج القويم الذي يخدم العملية السياسية بالعراق، وبما يضمن وحدته وحريته وتحقيق مطالب أبناء شعبه بالتساوي وسيادة القانون والحرية والديمقراطية وحرية الرأي والمساواة. وما أكثر المؤامرات التي تحيط بنا، لذا نريد من مؤتمر